السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم غنبدا فيه بالشكر الكثير لجميع المتابعين اللي كيدخلوا للقناة وكيخليو لمسة كتعبر على المستوى الراقي ديالهم وعلى التفاعل مع الفيديو، وكيعطيوني إحساس أنهم فهموا المعلومات وخداو فكرة عامة، بحيث بقيت كنشوف الحمد لله تغيير في أفكار بعض الناس اللي وعاو بأن راه كاين اختلاف ما بين الشعوب وماشي كلشي كيفكر بنفس الطريقة والمنهجية. هادشي كيخليني نفرح على أن المجهود ديالي ما مشاش هباء منثورا، وعلى أنه كاين صدى عند الناس اللي باغيين يفهموا ويثقفوا راسهم وحتى عندهم قابلية باش يتقبلوا الرأي والرأي الآخر. وهنا بغيت نشكر الله سبحانه وتعالى اللي عطاني هاد الفرصة باش نهضر معاكم ويكون عندي متابعين ولو قلال، ولكن كيقلبوا على الجودة، كيقلبوا على القيمة، على المعلومات الجديدة اللي يطوروا بها الفكر ديالهم وتغير النظرة ديالنا للأمور للأحسن بالطبع. وفي نفس الوقت كنشكر سكينة والمتابعين ديالها اللي كانت سبب في تعرفي عليكم، بسببهم أنا تعرفت عليكم، ولكن أنا خرجت ندافع على الحق ونشهد بما هو حقيقة، وربي جازاني بحبكم وتقبلكم لطريقتي في الفيديوهات. الفيديو ديال اليوم غنديكم دوزوا معايا واحد الصباح في نادي ديال الجولف، تمتعوا النظر بمناظر غزالة وتشوفوا شروق الشمس، وكما ديما الطبيعة والخضرة تجمعنا مناظر داكشي رائع. الموضوع ديال اليوم هو الزواج في ماليزيا. الزواج ميثاق غليظ من الله سبحانه وتعالى، وعلاقة مقدسة في جميع الأديان. هاد المكانة الكبيرة كتجعل الزواج خطوة مهمة في حياة كل بنت وكل راجل. هاد الخطوة كتزيد الصعوبة ديالها كلما الفوارق ما بين الرجل والمرأة كترو. فمثلا منين تزوج بنت حومتك هي أقرب ليك منين تزوج بنت من مدينة واحدة أخرى ولا بلد آخر. ولكن من الأمر كيتعدى حدود البلاد وحدود القارة وحدود اللغة وحدود العادات والتقاليد، فكتصبح التضحيات اللي لازم تقدمها في هذا الموضوع كبيرة وكبيرة بزاف. وهذه راها ماشي العشرة ديال عام ولا عامين، انت منين كتدخل بحال هاد العلاقات هاد الخطوة لازم ما تكون محسومة، خصوصا إلا جاو الوليدات. وهنا غنتكلم على أسباب فشل الزواج في ماليزيا، واللي إلا قدرنا نتفاداوهم غيكون مصير الزواج هو النجاح وطول العشرة إن شاء الله. أول شرط اللي خاصو يتحقق هو النية الصادقة، بحيث كاين العديد من العلاقات، وهنا أخص بالذكر بعض العرب اللي كيتزوجوا ماليزيات كتكون عندهم نية ديال الحصول على الإقامة، ومن بعد داكشي كيقدموا على وجهة أخرى لأن كتكون سهل باش تحصل على فيزا لأوروبا أو أي مكان تاني من ماليزيا إلا كنتي مقيم هنايا وعندك فيزا ديال الزواج. فشنو كيديروا بعض العرب؟ كيقلب على بنت ماليزية، وهنا بغيت نوضح واحد الفكرة أن الماليزيات كيحماقوا على العرب، وهما بطبعهم الهادي وكتبعك في هدرتك، ما كتناقش بزاف، وكذلك الدولة راه مسهلة الزواج، حتى تقاليدهم وعاداتهم ماشي بحال المغرب، خصك تصدق بالملاين وتوجد الدار والفراش وتدخل امها وباها وخالتها كلشي. فهنا الا تفاهمتي مع الولد، الوالدين كيباركوا داك الزواج بلا ما كيوقفوا في طريقه، وخصوصا ملي كيسمعوا العرب راهم عندهم واحد يعني القداسة عطيناها للعرب، خصوصا قديم، ما دابا راه حنايا شوهنا صورتنا. فرجعوا الموضوع، هاد الناس اللي عندهم هاد النية السيئة كيتزوجوا بالماليزية، يصبروا معاها واحد العام ولا عام ونص هكذاك على أكبر تقدير على ما تخرج لهم الفيزا، ومن بعد كيقوموا بفيزا سياحية أو دراسة على حسب البلان ديالهم، كيقدموا عليها في القنصليات الأوروبية هنا في ماليزيا. راه ما كنعممش باش ماشي عاوتاني يخرجوا لي الانتقادات والمنتقدين والتعاليق ديالها العرب حسن منك، وهذا راه ما كنعممش، ولكن كاينين حالات، وانا حضرت على حالة والشاب مغربي وللاسف كنعرفو خير المعرفة تزوج بماليزية وولد معاها وليد، وباها كان ميسور وهو اللي ضمنو للدراسة في أستراليا، وغي مشى طلق الماليزية، خلاص استقر تما ودار وريقاتو، وما بقيتش عرفت واش مازال مورا داكشي بقى يتصل بولدو ولا حتى ولدو نساه. فبحال هاد الحالات كتخلي الناس تاخد فكرة قبيحة على العرب بصفة عامة، لأن هنا ماليزيا ما كيفرقوش ما بين الجنسيات بزاف، عندهم مادام تعرف العربية فأنت عربي وكتمثل العرب كلهم،
ومن قبل ما يكتروا العرب في ماليزيا راهم كانوا ينظروا للعرب واحد النظرة مقدسة كما قلت لكم دابا عاد. شحال من مرة تلاقيت مع ماليزيين كيبينوا على الحب ديالهم والإعجاب بالعرب لمجرد أنك عربي وكتعرف القرآن، فكيقولوا أن ربي يرسل الرسول صلى الله عليه وسلم والعرب هما الرسل ديال الرسول، يعني حنا اللي نعرفوا نوصلوا عليه الدين. ولكن منين كتروا العرب فعلا تغيرت تصرفاتهم معنا. كانت عندي واحد الصديقة مغربية الله يذكرها بالخير، دابا راها مشات لإسبانيا، كانت في الاستقبال ديال واحد الفندق 5 ديال النجوم، كتعاود لي هادوك الناس ديال الهاوس كيبين اللي كينظفوا في لي زوطيل، منين كيجيو ينظفوا الغرفة اللي كان ساكن فيها عربي كيتمحنوا. واحد النوبة لقات الدراري حاكين تشيبس في الزربية، حتى دخل الزربية لداخل وما بقاش يبغي يتحيد، وبقات كتبكي من حيت لازم ما تنظف والا هي اللي غادي تعاقب على خدمتها. من بعد 11 سبتمبر بزاف ديال الناس خصوصا الطلاب وحتى السياح غيروا الوجهة ديالهم من أمريكا وأوروبا، ولات ماليزيا هي الوجهة السياحية الأولى للعرب خصوصا الدول الخليجية. تغيرات من بعد داكشي، تغيرات النظرة ديال الماليزيين للعرب، ولاو حتى هما كيصدروا عليهم تصرفات تجاه العرب يعني اللي ماشي لائقين. ومرة أخرى راني ما كنعممش، راه شحال من واحد اللي فعلا كيتقي الله سبحانه وتعالى أكثر من أي حاجة واحدة أخرى. أما النقطة الثانية اللي غنهضر فيها بخصوص يعني الزواج هي تقبل العادات والتقاليد، وهنايا خاصنا يعني نخصو ليه فيديو بوحدو باش يمكن نعطيكم فكرة على عاداتهم وتقاليدهم اللي بعيدة كل البعد على التقاليد ديالنا وعاداتنا، ولكن كيبقى القاسم المشترك الوحيد هو الإسلام. فإلا تزوجتي بشي واحد اللي فعلا كيعرف حقوق الزوجة متقي الله فيك، خصوصا هما راه كيعطيوهم دروس قبل الزواج وتاخد عليهم شهادة اللي لازم تقدمها للقاضي من ضمن أوراق الزواج فاش كيديروا العقد، فراه ربي يسر لك من حيث الأخلاق، واحد الحاجة اللي ما مربوطة لا بدرس ولا بتقاليد. فإذا انت كأجنبي منين تدخل لشي مجتمع ما تنتظرش أن داك المجتمع غيتغير على حسابك، راه بكل تأكيد انت اللي خاصك تغير على حساب المجتمع اللي جيتي ليلو. وهنا كنلاحظ بأن في العلاقة اللي كتكون الزوجة عربية والزوج ماليزي أقل حدة منين كتكون الزوجة ماليزية والزوج عربي، بحيث الزوجة هي اللي كتربي الوليدات، هي اللي تطيب الماكلة، هي اللي ترتب البيت، فكتلقى اللمسة العربية موجودة بكل تأكيد، عكس منين كيكون الأب عربي والولي يعني ما كياخدو الوليدات منه غير السمية، حتى هو بعد واحد المدة كتبان عليه حتى ماليزيت كيولي ياخد تصرفاتهم يتعود على تقاليدهم. المشكل الثالث واللي ممكن البعض منكم يقول هذا متجاوز، واللي انا تنقول لكم بالعكس مشكل كبير والعديد من المشاكل كتنوض عليه، هو مشكل الماكلة. الاكل الماليزي كله حار وفيه الرز والحوت، بحيث ياكلوه في الفطور الغداء وحتى العشاء، وهذا الشيء اللي معظم الناس ما قدروش على انهم يتاقلموا معاه، لان هذه راه واحد الحاجه ديال افريدي، كل نهار كتصبح على نفس الماكله وتقيل وتاكل نفس الماكله. فيعني الطرفين بجوج، الا كانت المراه كطيب غير الماكله عربيه فالراجل الماليزي كيطلع له الدم، وإلا كان الراجل وإلا كانت مثلا المراه ماليزيه كطيب دائما الماكله ماليزيه فالراجل العربي ما كيعجبوش الحال. وحتى انا اللي يعني بالرغم من هاد السنين كلها راه مازال لحد الان منين كنمشي عند عكوزتي خاصني نشري خبزي البيض ديالي الزبده اي حاجه نديها، خصوصا الفطور ما كنقدش ناكل ماكلتهم في الفطور. فاحنا دابا كزوجات عربيات كنحاولوا نخلطوا باش نرضيو جميع الاذواق، فبعد ساعات كنديروا اكل عربي، بعد ساعات نطيبوا اكل ماليزي، وحتى على حسب الشخص اللي تزوجتيه. بحال منين كيكون الزوج ديالك عاش مده برا من ماليزيا مثلا قرا في اوروبا ولا امريكا خدم في شي دوله عربيه، كتكون عنده قابليه لتغيير الاكل اكثر من الا كان عمرو ما خرج برا من ماليزيا، فبكل تاكيد غتكون المساله صعيبه عليه وعليك.
نقطة أخرى ديال الوراق واللي كنا عشنا مشكلة السكينة، وهي خير دليل على قوانين الزواج في ماليزيا، واللي بالرغم من أنك تكون عايشة مطمئنة ما عندك حتى مشكل، كتبقى سبب في فشل بعض العلاقات. ورقة ديال الضغط من الجانب الماليزي إلا بغى يستفز الجانب الآخر. النقطة الأخيرة واللي يمكن غتلقى فيها بزاف ديال الانتقادات، ولكن أنا كما عودتكم دايما كنهضر بالمنطق والواقعية، هي أن الزوج لازم ما يكون ميسور، يعني قادر باش يلبي متطلبات الزوجة الأجنبية، لأن مصاريف الأجنبية بكل تأكيد أكثر من مصاريف الماليزية. إلا هدرنا غير على زيارة الأهل مرة في السنة، راها كتكلف الزوج مبالغ مهمة، بلا إلا جاو عندها عائلتها، لأن راه غادي يجيو من بلاد بعيدة، خاصهم يجلسوا مدة طويلة، خاصهم يخرجوا ويتساراو، فراه خاص الزوج يكون قادر باش يتكلف بشروط الضيافة. من وجهة نظري أن يعني الإنسان ولا السيدة اللي قامت بهاد التضحية هذه كلها، تضحية من هاد النوع أنها خلت عائلتها، سافرت لبلاد بعيدة، خاصك 17 ساعة بالطيارة باش توصل، هذا بلا ما نهضروا على الترانزيت وعلى الوقت ديال السفر في بلادك، ومنين توصل لهنايا عاوتاني باش توصل لدارك، تصبر على العادات والتقاليد، على الماكلة، على الجو، راه نسيت ما ذكرت لكم الجو. العديد ديال الناس اللي ما كيقدروش على هاد الجو ديال آسيا، لأن الحرارة كتيرة وزائد الرطوبة اللي عالية، بحيث الذات ديالك كتبقى كتلصق منين كتعرق. مقابلين غير الدوش، لازم ما تدوش في الصباح قبل ما تخرج للخدمة، الدراري قبل ما يمشيو للمدرسة يدوشوا في الليل، قبل ما ينعسوا يدوشوا، فيوميا الدوش في الصباح وفي الليل. فكما قلنا تصبر على البعد، على العادات والتقاليد، معظم الوقت كتحس براسك غريب، الأكل، الجو، الفيزا، الإقامة الدائمة اللي خاصك ليها وقت طويل باش عاد تحس بأن الوضعية ديالك تسوات، وتزيدها عاد بقلة الفلوس من فوق. أنا بالنسبة ليا نصبر على هاد الشي، إلا غنصبر على هاد الشي كله نجلس في بلادي حسن، بعدا ما نهز هم لا لداك الفيزا ولا كل ساعة خاصني نجددها. هذا كان رأيي الشخصي، نتمنى أنه ما يتفهمش خطأ، ماشي لأنني مادية أو باغية الفلوس، ولكن لأن الواقع كيفرض هاد الشي. فإلا تزوج والراجل ما يقدرش يوفر لي حتى مصاريف السفر من العام للعام، نجلس حدا والديا حسن ليا. نوضح مرة واحدة أخرى، راه ماشي كنتعقل ولا كنطعن، ولكن بغيت اللي مازال في بر الأمان ما يغروهاش فيديوهات الحياة السعيدة، حتى فيديوهاتي أنا، فراه بكل تأكيد منين كنجي نصور لكم شي حاجة كنصور غير الحاجة الزوينة، المناظر جميلة، غنكون في واحد الوضعية مزيانة عاد باش كنصور لكم. فيعني بنادم يكون عنده واحد شوية ديال العقل، يجمع معلومات كتيرة، يحاول يدخل لهاد القناة ولا هاد القناة، يسول، وعاد داك الساعات عاد ياخد واحد القرار. إياكم ثم إياكم، الماليزيين كأيها الناس شعب طيب لا غبار عليه، في المعظم هادئين، معظمهم ما يغوتوش ما يدبزوش، ولكن مستحيل تلقى إنسان كامل مكمول، الكمال تعطى غير الأنبياء اللي معصومين على الخطأ. أما الإنسان كيف ما كان عرقه ولا جنسيته كيبقى إنسان، كيحب ويكره، يتعصب ويرضى، يفرح ويغضب، وحتى لنفترض أنك تأثرتي بواحد الزواج معين، باش ضمنتي أنك غطيحي في نفس الشخص؟ ولهذا كما كيقولوا مية تخميمة وتخميمة ولا ضربة بالمقص. فكل هاد النصائح للبنات اللي باقين ما مزوجيش كنقول لك تفشي، اختاري وتشرطي بما يرضي الله قبل ما تحطي رجليك مع اي واحد، لان الزواج كيبقى هو خطوة العمر، الا صلاحت حياتك كلها، ولكن الا فشلات كانت خطوة غلطة فصعيب الحال. هذا ما كيعنيش انني ضد اي وحده تزوج في ماليزيا، بالعكس كما كاين القبيح كاين المزيان، وإلا قلت العكس غنكون ظالمه لواحد الشعب اللي احتضنني وقراني وخدمت هنايا وتزوجت منهم وحتى وليداتي منهم. عشت في ماليزيا قد اللي عشتو في بلادي، ولكن ما رضاش الدل والتكرفيس لاي وليه ما تكونش فاهمه وتاخذ الامور بالمظاهر وتعذب بقيه حياتها على وجه وليداتها، او انها ما ترضاش انها تطلق. نتمنى صوتي يوصل لكل واحد مقبل على الزواج ويختار فين غيغرس النبتة ديالو باش إن شاء الله تمر وتزدهر. هذه وجهة نظر مبنية على معطيات حقيقية من أرض الواقع وعلى تجارب، ولكن ماشي وصفة سحرية اللي غتعطينا الزواج الناجح. كيبقى التوفيق والنجاح من عند رب العالمين، حنا نديرو اللي علينا والكمال على الله سبحانه وتعالى. نتمنى كل هذه المعلومات تفيدكم وتزيد توضح الصورة على الشعب الماليزي وكيفية التعامل معه. كنشكركم مرة أخرى،
دائما كنتظر توجيهاتكم ونصائحكم، والحمد لله اليوم صبحت عندي عائلة كبيرة واللي كتزاد مع كل فيديو. اللهم تعالى يجعلها لينا ربي جميعا في ميزان الحسنات، لأن حتى معلومة تقدمها أو نصيحة راها صدقة. أما على التعاليق السامة والقبيحة واللي كتزرع الفتنة ما بين الخوت قبل من الصحابات وتنشر جو ديال الحسد والحقد والغيرة، فما غنجاوبكمش. هنا عطيكم فرصة ترجعوا لله وتبعدوا مني. أنا ما كنجبد في القناة ديالي حتى واحد، حاولت ندخل بخيط بيض ولكن منين ما لقيت جواب بعدت براسي. هنا درت لك تعليقك زكريا كأول تعليق باش المغاربة كلهم يشوفوا المستوى ديالك والخباتة وكيفاش كتحارب كل قناة بدات تبان في هاد ماليزيا، وكأن اليوتيوب وماليزيا ملك لشخص معين دون الآخرين. نتمنى يكون عندك وجه علاش تحشم وما تبقاش تهاجمني، وتكون هذه آخر مرة نلقى بحال هاد التعليق. أما التعليقات المنتقدة واللي كتهضر بأدب فراني كنجاوبها، يا إما في الفيديوهات ديالي يا إما باختصار إلا كان عندي شي إضافة أو توضيح. ما بقى لي غير نقول لكم أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.